شفايفك غامقة جدا، شفايفك فيها بهتان، فيها تسبغات، شفايفك ما فيهاش حيوية. كمان الناس اللي عندها اسمرار او غمقان حوالين الشفايف، جربي الوصفة دي من اول مرة هتشوفي نتيجة انت هتكوني مرضية عنها. كمان بتخلي الشفايف موردة وشكلها حلو، وكمان بتخلي شفايفك منفوخة كده طبيعية، بتبقى شكلها زي القمر. جربيها بجد هتعجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناة وفعلوا الجرس، شير لاصحابكم عشان كل ما انزل وصفة يجيلكم اشعار ان انا نزلت الوصفة. يلا بينا نشوف الوصفة الجامدة دي، بجد حلوة جدا ونتيجتها روعة. يلا بينا. اول حاجه هيبقى معايا السكر، والسكر فيه منه نوعين، في السكر اللي هو الاسمر الغامق وسكر الابيض. السكر اللي هو الاسمر الغامق ده بيبقى خشن شويه، انما السكر الابيض ده بصوا بيبقى ناعم، حبيباته خفيفه جدا، ان انت تستخدميه على بشرتك او شفايفك او في اي مكان. ده ناعم جدا فسهل ان انت تستخدميه، ما يوجعش شفايفك او وشك او يجرح مثلا وشك، لا خالص. فانا خدت معلقه من السكر الابيض الناعم، وهبدأ كمان أضيف عليها ربع معلقة صغيرة من البيكنج صودا أو الكربونات الصوديوم، عشان أفور السواد اللي في الشفايف. وكمان في ناس بيبقى عندها تسبغات، أنا واحدة منكم كان عندي تسبغات في شفايفي اللي تحت، والحمد لله راحت، لأني بعمل دايما سكراب أو ماسكات للشفايف. وهبدأ أضيف كمان معلقة من القهوة. القهوة من الحاجات اللي بتزيل التسبغات والبقع، وكمان اي اسمرار حوالين الشفايف. وهبدأ ان انا اقلب كل المكونات البودر بالشكل ده لحد ما اتأكد ان كل المكونات بقت مندمجة مع بعض. وهبدأ ان انا اجيب معايا نص ليمونة، نص ليمونة بالشكل ده، وهبدأ ان انا اخد من الوصفة بتاعتي. تمام. وهبدأ ان انا اعمل بيها كل شفايفي وحوالين الشفايف، مش هتلاقي اي اسمرار او غمقان. ودايما وانت بتعملي الوصفة بالليمون كده اعصري عصرة الليمون وانت بتعملي زي ما انا بعمل كده، عشان افور كل الغمقان. افضلي لمدة 5 دقايق حركات دائرية بنص الليمونة والخلطة اللي انا عاملاها دي. تمام كده. بصوا بعصر وابدأ ان انا امشي الخلطة على ايديا، انا بوريكي بس ان انت تعملي ايه في حوالين الشفايف. اعملي كده شفايفك كلها، الدقن بالشفايف كده، واتكي على الاماكن السمراء او الغامقه اللي في شفايفك بالشكل ده. كده انتي بتفوري كل السواد. طبعا الخلطه اللي بتفيد دي بحطها في برطمان وبستخدمها مرتين في الاسبوع. الوصفه التانية دي بقى انا هعملها علشان للتفتيح والترطيب والتوريد، وكمان تخلي شفايفك ممتلئه كده وشكلها حلو وطبيعي جدا. بجد وصفه سهله وبسيطه. هنا حطيت معلقه صغيره من الفازلين، وهحط كمان حبه كده صغيرين او ربع معلقه من زيت جوز الهند عشان يرطب، وكمان يخلي ملمس الشفايف ناعم وما يبقاش فيها اي تشققات. وهضيف كمان عليها معلقه صغنونه جدا من معجون الاسنان. انا طبعا عامله كميه لمجرد يومين اتنين، فانت ممكن تعملي كميه وتشيليها في برطمان في الحمام وتستخدميها عادي جدا. هنا بقى بصوا قلبتهم كويس لحد ما اتاكدت ان الفازلين مع زيت جوز الهند والمعجون اتقلبوا واندمجوا كويس. هضيف عليهم معلقه صغيره من القهوه او البن، وهبدأ ان انا اقلبهم برضو كويس جدا. القهوة طبعا انا قايله لكم مفتحة جدا، وكمان بتزيل التسبغات، وكمان بتخلي الشفايف طبيعية وممتلئة بشكل حلو وطبيعي. هنا هقلب بقى كل المكونات زي ما انتوا شايفين كده. تمام. هي طبعا عشان الخلطة سميكة شوية ف بتبقى لازقة شوية، عادي يعني. ممكن ان انت تبقي تعملي كده بصباعك او بمعلقة، اللي هو تنزلي بس الزيادات. مسحت ايديا وبعدين ارجع اكمل. بصوا بقى اهم حاجه ان انت تفضلي تهرسيها بالشكل ده علشان تتاكدي ان كله اتخلط مع بعضه. هبدا كمان اضيف عليها ربع معلقه صغنونه من البيكربونات الصوديوم او اللي هو بيكنج صودا دوت. فانت خدي كده حاجه بسيطه جدا، ما تكتريش، هي مجرد تنتوفه، ربع معلقه صغيره كمان. وابداي اخلطيهم. البيكنج صودا او البيكربونات الصوديوم يا بنات من الحاجات اللي بتفور بجد السواد، ان كان هتحطيه في اي مكان. زي كده لما بتيجي تحطي عليه معلقه كده صغيره من الخل او ميه سخنه تلاقيه ابتدى يفور، فده فعلا بيفور السواد اللي بيبقى مثلا لو هتعملي وصفه للابيضين، وصفه للشفايف، وصفه لاي حاجه، فطبيعي جدا يعني.
هضيف كبسولة من فيتامين اي علشان الترطيب، وكمان يغذيلي الشفايف، وكمان يوردها ويفتح الشفايف بطريقة حلوة جدا. فهنا هقلبهم بقى كويس مع بعض. شايفين هي كمية صغيرة قوي، انا عاملة كمية تكفيني لمجرد يومين، لان دايما انا فبعمل على قدي، يعني بالطلب مثلا ايه خلصتها اقوم عاملة تاني، فهي تكفيني مرتين تلاتة، يعني مجرد اسبوع خلاص كده كفتني. فانا هبدأ اضيف كمان عليها معلقة صغيرة من زيت جوز الهند تاني عشان الين الخلطة. طبعا ممكن تضيفي اي زيت متاح عندك انت حباه، زي زيت الزيتون، مثلا زيت الورد حلو قوي علشان خاطر التفتيح، زيت الليمون، الحاجات دي كلها مفتحة وطبيعية. بصوا هنا بقى الوصفة ابتدت تلين معايا، وطبعا يعني دي كمية حلوة ان انا تكفيني اسبوع. بعملها مرتين في الاسبوع او 3 في الاسبوع، يعني دي هتكفيني 3 مرات بالكتير يعني. ببدأ احط كمية كده حوالين الشفايف بالشفايف، حوالين الشفايف بالشفايف. وهنا الوصفة دي بسيبها من ربع ساعة لتلت ساعة على شفايفي. تمام، الوصفة دي بسيبها من ربع ساعة لتلت ساعة على شفايفي وحوالين الشفايف، وببدأ بعد كده اقوم غسلاها وحاطة المرطب بتاعي. جربوها واكتبولي في الكومنتات قوليلي ايه رأيكم. باي باي.